السلام عليكم خواتاتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. انا كما تشوفوا في ميسوني كالعادة، على بالي استنيتوا البث المباشر اليوم بزاف، كيما سييت ما قدرتش، la connexion راهي بزاف ثقيلة، بالك ماشي غير عندنا راهي كامل عندكم connexion راهي ثقيلة. كيما شفتوا راهي سلعه جديدة، خلينا هكا كلش باش تشوفوا بلي دخلت سلعه جديدة. هاي ليك السلعة تاع نهار اليوم، نوريها لكم هكا في فيديو. على بالي معظمكم يحبوا هكا vidéo parce que la qualité تاعها تخرج مليحة. en même temps نعتذر على التاخير تاع نهار اليوم، وان شاء الله يلحقكم كامل الفيديو. هاد السلعة كامل غدوه ان شاء الله تلقاوها في المحل يوم السبت ان شاء الله. voilà، شوفوا هذه كامل نحاولوا نوري لكم السلعة تاع نهار اليوم، وسمحوا لنا على البث المباشر اللي خليناهم يستناو. سلعه بزاف شابه، دخلوا des marques شابين، des marques جدد. انسايد. انسايد هادو. oui. voilà، دوك نحاول نوري لهم، وكالعادة نحاول نوزن لكم quelques articles باش تشوفوهم. شوفوا هاي ليك الماركة الجديدة اللي دخلت نهار اليوم. سيمين. هذه ثاني ماركة دخلت اليوم. كيما هذا 48000 le pull هكا، 48000 شباب. هذاك دخلوا des pulls بزاف شابين. voilà، كيما تعرفوا خواتاتي الفيديو ماشي كيما ال live، ما نقدروش نورو كامل هاد الكراطن. الله يبارك، شوفوا السلعة شحال كاين. هاي اللي كاين تاني هنايا، كاين هذه السلعة موراه. الله يبارك راهي دخلت سلعه هذه برك باش نوري لكم باللي راهو كاين الجديد. والسلعه تاع اليوم بزاف شابه كيما راكم تشوفوا، وقيل فيها شوية homme. لا لا كاش، هادوما كامل femmes دخلوا، كثرتها فيها des pulls شابين، des hauts شابين. هكا شو تشوفوا la marque هادي. voilà هذيك la marque هادي جديدة تاع نهار اليوم. دوك نحاول نوزن لكم 72000. bon 72000، ونحو الميزان تاع l'article تاع la puce هادية 65000 صافي. هاي الجاكيطه تاع cuir ودخلت. وعلى بالي لاول مرة واللي ما في السؤال يتكرر بزاف في البث، تقولوا لي وين جاي المحل exactement. قلنا رانا في ميسوني، بين الجنينة تاع ميسوني والدخله تاع مستشفى مصطفى باشا. الحين نخلي لكم العنوان تاع المحل في صندوق الوصف، زائد رقم هاتف المحل والموقع اللي يحب يجي بال GPS، نخلي لكم الموقع تحت في صندوق الوصف. voilà هادوما كامل في السلعة تاع نهار اليوم. شوفوا la robe هذيك، 210، الروبا دارت 210. voilà راني نحاول من داك نحاول نوزن لكم quelques articles باش نشوفوا à peu près les prix شحال راهم. كاين des hauts، كاين normalement، كاين سراول، كاين les shorts، les chemisiers. هادوما كامل femmes، كامل تاع نساء. chemisier هادي شوفوا la couleur تاعها بزاف تحفه. شوفوا ال col تاعها كيفاش مخدوم. هذه هي la marque، هذه تاني دخلت جديدة نهار اليوم. voilà ستريت وان. chemisier دارت 80,000، 80,000 هكا في 34. هاملي كاين les pantalons هذاك بزاف شباب. هاوليكا جاي élastiqué، واللي يحبوا هكاك تاع الحزام من الفوق. le pantalon هذا 190,000، قولوا 185 بلا puce هذيك كي نحيوها. le pantalon بزاف شباب، la taille 38. وشنو تاني لباس parce que élastiqué. زيدو نشوف لكم ثاني هكا بونطالون البونطالون السومه تاعو كيف كيف مع 4500، 200,000 le pantalon. ونحو toujours الميزان تاع la puce. هكا حاجة بصح خشينه وجاي شوغ glacé. كاين les hauts بزاف شابين، دخلوا هكا les hauts بزاف شابين. دوك نوزن لكم هادي. voilà هكا 55,000 chemisier، هكا 55,000. هاي لك 55,000. la taille تاعها في 44، 44. هو ويوريكم اليوم même temps انا نسيي نوزن لكم باش تاخذوا des idées. و bien sûr كاين هنا cabine d'essayage وين تقيسوا sur place هكا قبل ما تدو الحاجة يعني. السلعة تاع اليوم قمة شابه شابه. هذاك bustier ولا corset bustier، شوفوا شوفوا و élastiqué من اللور. دوك نشوفوا le prix. هذا 55,000، هكا 55,000. شوفوا كيفاش. dommage حبينا نوريكم على المباشر parce que السلعة بزاف شابه تاع نهار اليوم كيما كتبت لكم في العنوان. mais هكا ماشي يعني ما راناش retard، يعني تشوفوا باذن الله نحاول على قدر المستطاع ننزل لكم اليوم الفيديو بالجمعة كيما عودتكم. ونعتذر مرة اخرى على البث اللي عودتكم مور صلاة الجمعة مباشرة نديروا بث مباشر، الله غالب des fois للضرورة احكام. هذه هي connexion، connexion ما كاش. عندها سمانه هاد السمانه كامل ثقيلة كانت connexion. les pulls بزاف شابين، شوفوا نقربوا له هكا. كاين des pulls وكاين des chemisiers وكاين كل حاجة. voilà les shorts en jean شباب هذاك عطيني. هذا 50,000. كاين des articles بزاف شابين، كاين بكثرتها les pulls هكا sportifs في ال coton بزاف شابين les motifs تاعهم. كاين des corsets، كاين des shorts، الله يبارك. كاين الله يبارك سلعه، والسلعه تاع اليوم كامل شابه. les tailles مخلطين، كاين les tailles صغار وشفنا كيما مقبيله شفنا 44، 46 les shorts. هكا نوزن لكم هذا le haut هذا 50,000 باطل. هاوليك 50,000 هذا في ال S. voilà هكا 78,000. voilà les pulls هادو كيما شفتو كاين فيهم بزاف les modèles و les motifs يختلفوا، كل pull واش فيه dessin. عطيني نوزنها هذيك combinaison تاع الجين 138، 135، 135,000 في ال M. شوفوا شحال شابه وجاية هكا شورت من تحت. هكا جين، كاين les jeans، كاين سراول، كاين كامل les qualités تاع السراول، كاين في la toile، في الجين، كاين les pantalons تاع les pyjamas، وعنده حتى هذوك les fuselières تاع بحر normalement، كاين تاع sport. شحال la taille تاعو؟ عطيني نشوف. 28، 26 وهذا 32، 28. اي هذوك les tailles لي هذا 4500، هذا 220، le pantalon 220، 220,000. كيما تعرفوا ما نقدرش نوزن لكم كلش هكا خواتاتي، ما يقدرش يورو كلش، ما تجيش la vidéo طويلة باش تقدر تطلع لكم اليوم. قد ما تكون طويلة تاخذ معايا وقت في رانا 13 دقيقة. هي شحال maximum؟ هي شوف كيما 10 دقائق تطلع لي في ساعة، ودير 20 دقيقة des fois تفوت 4 سوايع باش تطلع هكذا. Ça dépend la connexion. لكن لو كان بال 4G تطلع تمتم، بصح في connexion هكا تاع الدار ولا تاخذ وقت. D'accord انا déjà quatre شو يجي يسيد اني نهرب مع اني ندور معاك بالكاميرا ما لحقتكش. باش نديرو كي عاد باش هذا يزيد يضرب حتى Bien sûr. هما تاني انا كثرتها للناس اللي راهم يستناو، واللي قالوا لي كي كنت جاية قال لك رانا نستناو في ال live تاع ميسوني، صافيك ما نحبش نخلي الناس تستنى. معليش انا ورينا لهم واش لازم باش يعرفوا بلي كاين جديد. كاين جديد. اعطيني برك هذيك على يدك نوزنها. 48 وفي ال coton شابه 100,000 même pas parce que نحو la puce 95,000 هكاك. شوفوا بزاف شباب. باقيهم على خير كيما قال الاخر. Voilà يعطيكم الصحة اخواتاتي، ان شاء الله تكون لحقت لكم يعني ال maximum واش كاين. شوفوا هذه هي السلعة. بالنسبة les sandales كانوا دخلوا نهار اثنين، دخلوا نهار اثنين. دوك نختم لكم، ندير لكم دوره على الصنادل. voilà على تاع الصنادل وحدها. d'accord، هكا تاع الحوايج، واستناو دوك الجزء الثاني نطلقوا لكم في les sandales اللي دخلوا جدد. voilà يعطيكم الصحة خواتاتي، واستناوني في الجزء الثاني. دوك نحطه لكم juste مور هذا تاع الصنادل. السلام عليكم.